السلام عليكم. احنا المباشر من اكوا ورقلة، اغنى ولاية في افريقيا. تشوفوا راهم يعوموا، الله غالب السخانة راهي 50. هذا هو مشروع اكوا ورقلة. الحمد لله واحد دار فيهم الخير، ربي يبارك فيه. في دواعي امنية قالك ما تقولش اسمي، خلي الناس تعوم. الحمد لله ماء نظيف، ماء حلو. على غالب الدراري ما لقاوش وين يروحوا، واش با يدير؟ حاجر والقرايه ما كانش وما عندنا والو. قالك ما تصورناش، راه سكر سكر. هاك تشوفوا، حسبي الله ونعم الوكيل. هاك تشوفوا راهم يعوموا في وسط الرمل. الحمد لله المناعة كبيرة من درك. لا ما نصوركش، وش بيك خايف؟ تعوم ما تخفتش، تصور تخاف منه. ها على واش خايف؟ ان شاء الله هذا مستقبل المشروع، بحيرة ان شاء الله، ان شاء الله يصلح برك.